متصور على الشيء ما عم يطلع معه، يعني خدمة سيئه جدا جدا. يعني العالم على بعضها، كل 100 زلمة بخيمة وحده. يعني اذا انسان مرض ما في مين يسعى له، يعني ياخذه على المشفى لانه ما معهم هويات، وتحت المشفى ما بيستقبلوا حدا بالمرة بنوب. يعني على السنة كله نجس بنجس، كله وسخ وسخ. يعني ضلينا شي 10 ايام على تواليت واحد بس للرجال، لهلا عم يضبطوا كم واحد. يعني ليك الوسخة قذرة، الوسخ خلنا الاطفال مرضي، صار معي امراض. يعني انا اول واحد اخذت زوجتي على المشفى، يعني ما كانوا يستقبلوني لانه ما معي هوية، ردوا رجعوني ثاني مرة. يعني امبارح طلعت هي مظاهره هون، وعلى اساس يعني راحوا 4 5 عند رئيس البلدية، ما بعرف مين المسؤول طبعا، وانه يحلوا هالمشكلة خلال 3 ايام. الترجمة. ايوه، بالنسبة للمنامي، المنامي ضيقه علينا كثير، والدواء ما في هواية لنروح على المشفى. العالم نايم فوق بعضها، والعالم كلها مطارح طهارة، مطارح تغسلون شيء؟ ما حمامات ما في، عم نجي على الكازي، وهاي هي الكازي، هلا كنا بالكازي. Arkadaşlar üst üste yatırlarını sorununu söylüyorlar. Yatak sorunu varmış. Bir de kendilerine kimlik verilmiyormuş. Ondan dolayı kendi hastalarını doktora falan götüremiyor. O mağduriyeti yaşıyorlar. Burada ayrıyeten yemek sorunu da bir sıkıntısı varmış. Ondan öte tuvalet, banyo sıkıntısı olduğundan dolayı buradaki petrola doğru gidiyorlar. Bayan, erkek ayrımı yapmadan şuraya herkes tuvalet ihtiyacını, banyo ihtiyacını gidermeye çalışıyor. شو اخبارك؟ 500. 500. اوه. كري. دوار غاز. دوار غاز 500. او عادي اوج 300 ليرة. الانتريك يرمي اون اون يرمي. صح. البيت شري ايجار غالي 400 ليرة البيت العادي، البيت الدوار الغاز 500 ليرة. الكهرباء طلع علينا غالي، المي غالي، كل شيء غالي، الاكل عم ناكله، الشرب، الصمونية الوحدة حق نص ليرة. في هذا الوحدة بورقة غالي، غيره ايش بدي احكي؟ حوالي. والله زور صعب صعب، معيشة صعبة. على اساس في مساعدات ما حدا بيساعدنا. شغل ما في، نحن من ناحيتنا شغل ما في. انا معلم بالكهرباء وبالمي، ما في شغل، مصاري بجيبي يوم ما في.